جميع المعلومات التي يتم ذكرها في قناتنا هي معلومات طبية عامة ولا تغني أبدا عن زيارة الطبيب، ولا ننصح أبدا بتناول أي أدوية أو تجربة أي وصفات دون استشارة طبية. فنحن نحاول دائما تقديم محتوى قيم عن طريق إنشاء فيديوهات سريعة بعيدا عن الإطالة بدون داعي أو الإسفاف أو الوصفات الخزعبلية. لذلك نتمنى دعمكم بالإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة لنستمر بتقديم المزيد. أهلا بكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن أعراض الحمل بولد، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بكم. تنجم عملية الحمل نتيجة تلقيح البويضة الأنثوية بالحيوان المنوي في قناة فالو، لتبدأ بعدها رحلة البويضة عبر القناة إلى الرحم، وتحدث في هذه المرحلة العديد من الانقسامات داخل البويضة. وفي حلول اليوم السادس بعد التلقيح تصل البويضة إلى الرحم لتتم عملية زراعتها وتكوين المشيمة، وبعدها تمر المرأة بمراحل مختلفة تقسم إلى 3 مراحل تمتد على مدار 9 أشهر، تتميز كل مرحلة فيها بأعراضها المختلفة التي تصيب الأم. وفي هذا الفيديو سوف نستعرض أهم المعلومات المرتبطة بالحمل إلى جانب أعراض الحمل بولد وغيرها من المواضيع المهمة للأم في هذه المرحلة. ونبدأ أولا بأعراض الحمل بولد، حيث يعتمد تحديد جنس الجنين بشكل كبير على الفحوصات التي يقوم بها الطبيب، ولكن قد تكون هناك بعض النظريات التي لا ترتبط بشكل أو آخر بالطرق العلمية ولا يدل وجودها أثناء الحمل على أنها أعراض الحمل بولد. ومن أبرز هذه النظريات أولا غثيان الصباح، حيث تعتمد هذه النظرية على شدة الغثيان التي تمر به الأم أثناء الحمل، حيث يعتقد أن الغثيان يزداد عندما يكون الجنين أنثى نتيجة زيادة الهرمونات بعكس الجنين الذكر. كما أن الغثيان الصباحي يمكن أن يختلف من امرأة إلى أخرى ومن حمل إلى آخر. وكشفت دراسة حديثة أن النساء التي تعاني من غثيان الصباح أثناء الحمل يكونوا أكثر عرضة لإنجاب الفتيات. ثانيا حالة الجلد، حيث يعتقد بأن الحمل بأنثى يؤدي إلى نقصان جمال الأم، وأن نسبة الإصابة بحب الشباب تقل عند الحمل بولد. ويعتقد أيضا بأن الحمل بولد يؤدي إلى ظهور الشعر بشكل أطول وأكثر لمعانا بعكس الحمل بأنثى، ولكن تعتبر هذه النظريات غير صحيحة. والحقيقة أن مستوى الهرمونات هو ما يؤثر بشكل كبير على حالة البشرة، مع العلم أن مستوى هذه الهرمونات يتفاوت من حمل إلى آخر. ثالثا الرغبة أو الوحام، حيث يعتقد بأن الأم تميل إلى تناول الأطعمة المالحة والمخللات عند الحمل بولد، في حين تزداد الرغبة في تناول الحلويات عندما يكون الجنين أنثى. ولكن لا توجد أي دراسات تثبت العلاقة بين ما ترغبه الأم من طعام ونوع الجنين. رابعا معدل ضربات القلب، حيث يعتبر اللجوء إلى معدل نبض القلب في تحديد الجنين من أكثر النظريات التي تدور حول الحمل والتي لا تمتلك قاعدة علمية تستند عليها. ويعتقد أن من أعراض الحمل بولد قلة عدد نبضات القلب عن 140 في الدقيقة بعكس الحمل بأنثى. وأخيرا طريقة الحمل، حيث يعتقد بأن من أعراض الحمل بولد أن يكون مستوى حمل المرأة أقل بالمقارنة مع الجنين الأنثى، ولكن من نظرة علمية فإن مستوى الحمل يعتمد بشكل كبير على شكل الرحم ونوع جسم الأم وعضلات البطن لديها. وننتقل الآن إلى علامات الحمل، حيث تتشابه أعراض الحمل بين النساء سواء أعراض الحمل بولد أو أنثى، ولكنها تختلف في حدتها اعتمادا على نسب الهرمونات التي تتفاوت بين حمل وآخر، بالإضافة إلى بعض العوامل الأخرى. وفيما يأتي أبرز الأعراض التي تواجه معظم النساء: أولا توقف الدورة الشهرية، ثانيا حدوث تورم في الثدي، ثالثا الشعور بالغثيان مع أو بدون القيء، رابعا زيادة مرات التبول، وأخيرا الشعور بالإعياء. وننتقل الآن إلى حقائق عن الحمل، حيث ترتبط الكثير من الحقائق بالفترة التي تمر بها المرأة أثناء الحمل، وتعتمد هذه الحقائق على الدراسات والأبحاث التي تم إجراءها على النساء في هذه المرحلة والتي تواجهها أغلب النساء. ومن أبرز هذه الحقائق: أولا تزداد احتياجات المرأة الحامل من السعرات الحرارية أثناء الحمل، وترتفع الحاجة من هذه السعرات إلى بضع مئات في اليوم بالنسبة لمعظم النساء في هذه المرحلة. ثانيا يزداد وزن الأم أثناء الحمل بنسب معينة تعتمد على وزنها قبل الحمل، بالإضافة إلى عوامل أخرى. كما ينصح النساء الذين يعانوا من نقصان الوزن بزيادة كمية السعرات التي يتم تناولها لتفادي بعض المشكلات التي قد تحدث في هذه المرحلة.
المرحلة، وعلى العكس ينصح بخسارة الوزن الزائد إذا كان يعانوا من السمنة أثناء الحمل. ثالثا، نظرا لزيادة حجم الدم أثناء فترة الحمل، فإن الأطباء يوصون بتناول مكملات الحديد، وهو العنصر الذي يحتاجه الجسم للمساعدة في تخليق كرات الدم الحمراء التي لها القدرة على توصيل الأكسجين بشكل فعال إلى خلايا الجسم. وننتقل الآن إلى الأطعمة التي يجب تجنبها أثناء الحمل، حيث تعتبر بعض الأطعمة غير مرغوبة أثناء الحمل لما لها من أثر سلبي على الحمل. وتكمن خطورة بعض هذه الأطعمة بطريقة تناولها وليس بخطورة تناولها بحد ذاته. ومن أبرز هذه الأطعمة أولا بعض أنواع السمك، حيث يجب تجنب الأنواع التي تحتوي على نسبة عالية من الزئبق أو تقليل معدل تناولها كسمك أبو سيف أو الماكريل وغيرها. ثانيا اللحم غير المطبوخ جيدا، حيث يؤدي تناول اللحم غير المطبوخ إلى جانب المحار الني إلى زيادة فرص الإصابة بالتسمم الغذائي. ثالثا البيض الني، وتشمل الأطعمة التي تحتوي على البيض الني أو المطبوخ جزئيا، والذي من الممكن أن يسبب عدوى السالمونيلا. رابعا الوجبات الجاهزة أو غير المطهية جيدا. خامسا الجبن المتعفن، حيث يعتبر من أنواع الأجبان المشهورة والمسمى بالجبن الأزرق، ويؤدي تناوله إلى زيادة فرص الإصابة بالعدوى. وأخيرا الأطعمة ذات القيمة الغذائية المنخفضة، حيث أن تناول الأطعمة الغنية بالسكر كالكعك والبسكويت والحلوى يؤدي إلى زيادة الوزن أثناء الحمل، إلى جانب عدم إعطائها القيمة الغذائية التي يحتاجها الجسم أثناء الحمل. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.